قبل ما نبداو بغيت نقول لكم بلي راه درنا واحد الابليكاسيون سميتها الثانيه باك انجليش بالمونسيون. هي هذه بغيتكم تيليشارجيوها، ولا كانت تستاهل ما كرهتش تعطيوها 5 ديال النجوم. هاد الابليكاسيون هذه غادي تلقاو فيها تمارين، غادي تلقاو فيها دروس، داكشي كيتحط يوميا. كل نهار كيوصلك اشعار بشي تمرين تحط، بشي نص جديد تحط، بشي درس جديد تحط. كما كتلاحظ هنا ممكن تجيب هنا ممكن تشوف التمارين، وهنا ممكن تشوف الحلول ديالهم، وهنا الدروس. وهذا الفيديو الا بغيتي تتفرج في الدرس، وهنا الدرس مكتوب والدرس كامل بالقواعد بالامثله بكل شيء هنايا. نتمنى انكم تيليشارجيوه، ونتمنى انكم تتابعوا الحلقه ديال اليوم اللي هي غادي نخدموا هذا النص هذا وغادي نجاوبوا عليه. نبداو على بركه الله. قبل ما نبدأ الفيديو صلوا على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونبدأ على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تانية باك انجليش بالمونسيون. ان شاء الله هذه اول حلقات اللي غادي نخدموا فيها النصوص القرائيه. يعني كل سيمانه غادي نخدموا جوج ديال النصوص قرائيه، غادي نتعرفوا على كيفيه الاجابه، غادي نحاولوا نجمعوا الفوكابلوري ولا المعجم اللغوي اللي غادي نقدروا نفهموا به نصوص يكونوا صعابين، وان شاء الله باش تكونوا مستعدين للوطني. الطريقه اللي غادي نخدموا بها والاجابه اللي غادي كيفاش غنقدروا نجاوبوا غتبقاو تشوفوها في الفيديوهات. اول حاجه قبل ما تفرج في هذا الفيديو، قبل ما تفرج فيه غادي تهبط لتحت الديسكريبشن، غادي تيليشارج التطبيق ديالنا اللي هو ثانيه باك انجليش بالمونسيون. غادي تلقى هاد الامتحان هذا ولا هاد النص هذا. غادي تجاوب على الاسئله ديالو كاملين. غادي تلقى النص، غادي تجاوب على الاسئله ديالو، ما غاديش تشوف الاجوبه، غادي تشوف غير الاسئله. ومن بعد غادي تجي لهذا الفيديو غتفرج فيه، وغادي تقارن الاجوبه ديالك مع هاد الاجوبه اللي هنايا. اول حاجه قبل ما نبداو غادي تاخذوا ورقه وستيلو، وانا كنقرا النص. اي كلمه قلتها باللونجلي وعاودتها بالعربيه وما كنتوش فاهمينها غادي تكتبوها في ورقه. مثلا نعطيكم مثال، مثلا returned. مثلا نتوما ما فاهمينش returned، رجعت. returned هي رجعت. مثلا قلت returned وانتوما returned وانتوما ما كنتوش عارفينها، غادي تكتبوا عادت بحال هكا ولا عاده. ونبداو على بركه الله. Turia returned to Morocco together with her French spouse Michael and their 1 year old child. Turia returned اللي هي رجعت to Morocco together with her French spouse. رجعت للمغرب هي والزوج ديالها الفرنسي. spouse هي الزوج الفرنسي. Michael and their 1 years old child. 1 years old ولدهم اللي عنده عام واحد. She wanted to introduce her husband to her family and celebrate their marriage in Moroccan way. بغات introduce تقدم الزوج ديالها للعائلة ديالها وتحتفل celebrate تحتفل بالزواج ديالها بالطريقة المغربية Moroccan way. She is just one of growing number of Moroccan women deciding to marry men from other background and tradition. هي من العدد المرتفع ديال النساء اللي كيقرروا decide هي يقرر to marry اللي غيتزوجوا من رجال from other background and tradition مختلف بيئة مختلفة. background هي البيئة، او ان tradition ولا العادات والتقاليد، يعني داكشي مختلف. Michael now named مهدي. مايكل named سميتو دابا مهدي.
في المغرب. is a friendly person. friendly يعني لطيف. he tries to understand our tradition and social habits. كيحاول يفهم understand our tradition العادات ديالنا والسلوكات ديالنا الاجتماعية ولا العادات الاجتماعية ديالنا. she said her husband agreed to raise their child in accordance with traditional Moroccan values while she respects his French roots. her husband agreed to raise يعني الزوج ديالها قبل أنها تربي تربي their child in accordance ولدها in accordance يعني وفقا ل tradition Moroccan values القيم المغربية while she respects his French root في حين أنها خصها تحترم الأصول ديالو الفرنسية. although Turia's mother accepted the marriage رغم أن الأم ديال توريا قبلت الزواج she is worried about the success of the relationship because of cultural differences. هي قلقة حول about the success of relationship حول النجاح ديال relationship حول النجاح ديال الزواج ديالهم العلاقة ديالهم because of cultural differences الثقافة ولا المعتقدات مختلفين عندهم. according to her وفقا لها الأم marrying a foreigner would only cause problem. الزواج من أجنبي would only كيجيب غير المشاكل especially if there was a lack of understanding خصوصا ملي كيكون واحد سوء الفهم. according to a recent study conducted by the Ministry of Justice يعني according يعني وفقا لواحد دراسة قام بها وزير العدل the number of Moroccan women who married foreigners increased. يعني العدد ديال المغربيات اللي كيبغيو يتزوجوا بأجانب ارتفع من 2507 في 2001 حتى ل 5664 في 2009. meanwhile في حين the number of Moroccan men who married foreigners يعني العدد ديال الشباب المغاربة اللي كيتزوجوا foreigners rose from ارتفع من 1366 في 2001 حتى ل 4320 في 2009. Miriam, another woman who is married in a Spanish man. مريم مغربية وحدة أخرى اللي تزوجت بواحد الرجل إسباني said قالت my marriage took place by chance يعني الزواج ديالي غير بالزهر. I went to a friend house on a weekend there where I met Pedro. يعني مشيت لواحد الصديقة دار صديقة في الويكند تما فين تلاقيت بيدرو. My father insisted on testing him for a month. بابا أصر باش نجربوه لمدة عام. So we invited him over to our house in Morocco. قمنا بدعوة ديالو باش يجي عندنا للمغرب. My father told him about the tradition of our society. بابا قال له حول tradition of our society يعني العادات ديال المجتمع ديالنا. Family habits السلوكات العائلية and teaching of our religion الدراسات الإسلامية. My husband accepted all that with an open heart. يعني الزوج ديالي قبل هاد الشيء بواحد القلب مفتوح. مصطفى الأشهب a lawyer said girls looking for opportunities to immigrate يعني واحد المحامي lawyers said girls looking for opportunities البنات كيقلبوا على الفرص to immigrate often choose to marry foreigners يعني كيمشيو يهاجروا كيقلبوا باش يتزوجوا بفورينرز يعني أجانب. Similarly يعني كذلك young men اللي هما الشباب looking for a moral or financial support while living in foreign country يعني كيقلبوا على الدعم support والدعم الدعم المادي financial or moral ولا المعنوي ملي كيكونوا عايشين في foreign country في بلد غريب عليهم يعني الغربة. Get married to a woman in that country يعني كيتزوجوا بشي مرأة من ديك الكونتري من ديك الدولة.
such mixed marriages often affect children identity and psychological stability. يعني mixed marriage الزواج المختلط often affect يعني كيأثر على الهوية ديال الدراري اللي كيتزادوا و stability يعني الثبات النفسي ديالهم psychological stability. جمال الزايدي psychologist believes يعني يظن that although spouses may have good relationship with each other يعني رغم أن الأزواج spouses may have a good relationship كتكون عندهم واحد العلاقة جيدة مع بعضياتهم children born to mixed marriage will still face problems. يعني الدراري اللي كيتزادوا عن طريق الزواج المختلط يعني مغربية مع قورية أو مغربية مع قوري أو مغربي مع قورية still face problems كيلقاو المشاكل. They are foreigners when they come to Morocco. ملي كيجيو هاد الدراري للمغرب كيتعتبروا غرباء foreigners يعني كتقول هذا الجالية يعني ما كيكونش محسوب عليهم. And they are Moroccan when they go to a foreign country يعني وكيتحسبوا مغاربة ملي كيكونوا عايشين في ديك الدولة ديال الأوروبية ولا يعني ماشي خارج المغرب. Despite the legal residence يعني الإقامة كتكون عندهم شرعية في ديك الكونتري. الزيادي explains يعني يشرح consequently يعني بالتالي they feel that they are marginalized كيحسوا بلي راهم مهمشين يعني العنصرية والتهميش وما كيديوهاش فيهم and this create more problems for them يعني هادشي كيخلق بزاف ديال المشاكل ليهم and their parent والأهل ديالهم. Fortunately للأسف a new citizenship law has given mothers يعني واحد الجنسية القانون ديال عطى الأمهات الحق باش يدوزوا الجنسية المغربية ديالهم لولادهم on their children of foreign يعني لولادهم من أزواج أجانب يعني هو مزوج هي مزوجة بقوري وعندها ولد غادي تعطيه الجنسية المغربية ماشي يعني هذا ولا عندهم حق وصافي. نبداو بالcomprehension. هي هذه comprehension. قال لك when Turia returned to Morocco she was not married to Michael yet يعني ملي رجعت توريا للمغرب كانت باقا ممزوجة بمايكل. غادي نبداو الأجوبة على هذا الشيء نبعدو في الكاميرا باش ندير واحد. كما كتلاحظوا هنايا قال لك توريا باقا يعني was not married to Michael yet يعني باقا ما تزوجات بمايكل. هنا عندنا الجواب واش true ولا false. عندنا هنايا true ولا false يعني غنبداو. Turia returned to Morocco together with her French spouse الزوج ديالها الفرنسي يعني غادي تكون false. الجواب هو غادي دير معقوفتين غدير توريا returned وغادي تكمل هنايا حتى السباوس مايكل غادي تكتب. انا باغي نوفر عليكم الوقت يعني ما غنكتبش غتبقى كتكتب هادشي حتى السباوس اللي هو الزوج مايكل. السؤال الثاني توريا can raise her child according to Moroccan values يعني توريا يمكن لها تعيش ولدها يعني بالعادات ديالنا بالطريقة المغربية. هذه غتكون true ولا false. هذه غادي تكون true. علاش true؟ لأنها هو الجواب كاين هنا. الجواب غادي تاخذه من النص يعني إلا كنتي ضعيف بزاف وما غتعرفش كيفاش تحدد داك الشيء الجواب غادي تاخذه من النص. Her husband agrees. Her husband agrees to raise their child in accordance with traditional Moroccan values while she respects his French roots. يعني غادي دير true غادي دير واحد المعقوفتين بحال هكا وغادي تكتب هنايا
her husband agrees وغادي تكمل agrees to raise their child in accordance to a traditional Moroccan حتى الروت ندوزو للسؤال الثالث. السؤال الثالث كيقول children born to mixed marriage have no identity problem. يعني الدراري اللي كيتزادوا عن طريق الزواج المختلط ما عندهمش المشاكل. true ولا false؟ ترو ولا فولس؟ هنايا ميكسد، غادي نقلبوا هنايا على الاجوبه ما عندهمش يعني مشاكل. ها هما الجواب such mixed marriage often affect children identity and psychological stability. يعني كيأثر عليهم، يعني غادي تكون false. justify هي علي الجواب. تعليل الجواب هو هذا mixed marriage غادي يبقى تكتب هادو حتى الايدنتيتي دابا غادي ندوزو لبي. بي قالك answer this question. Why is Turia's mother not sure about the success of her daughter marriage؟ يعني علاش الام ديال توريا ما متاكداش not sure about حول النجاح ديال الزواج ديال بنتها. ها هو الجواب according to her. غادي تشد الورقه وتكتب according to her marrying a foreigner would only cause problem. الجواب ديال why is Turia's mother not sure about the success of her daughter marriage هو هذا الجواب. هذا هو هذا according to her marrying a foreigner would only cause problems. دابا غندوزو where did Miriam meet Pedro؟ فين تلاقات مريم بيدرو؟ كما كتلاحظوا مريم هو هذا الباراغراف ديال مريم. I went to a friend's house on a weekend where I met Pedro. يعني she met Pedro in her friend's house. نكتبوها هنايا باش تعرفوها. هانت she met Pedro in her friend's house. هو هذا الجواب. What do statistics show about the number of Moroccan men marrying foreigners؟ يعني شنو كتبين الإحصائيات ديالهم؟ الإحصائيات هما الإحصائيات فين هما؟ ها هما الإحصائيات. Moroccan men who married foreign rose ارتفاع. يعني الجواب غادي يكون أنت the number of Moroccan men who married foreign الجواب rose ارتفع rise هي يرتفع هي rise و rose هي ارتفع في الماضي. ندوزو للسي. قالك complete this following sentence. Miriam's family invited Pedro to their house because الجواب they want to test him.
for a month. الجواب هو they want to test him. بغاو يجربوه. واخا ندوزو عاوتاني قالك young man living in a foreign country marry a woman there in order to. الجواب هو ها هو الجواب in order. ها انت نكتبها هنايا هنايا ها هو ندير in order to look for moral or financial support. هو هذا الجواب. هنايا عندنا an advantage of the new citizenship law is. الجواب هو هو is that the new citizenship law has وهذه اللي حط عليها صبعي has given mother the right to pass their Moroccan child. هنايا حتى الاخر حتى الهازبند. ندوزو دابا find the word that mean almost the same as. يعني غتقلب على الكلمات اللي كيدلوا على نفس المعنى. husband هضرنا husband هو الزوج. إلا لاحظتوا هنايا with her French spouse هو الزوج. يعني هنا غادي تكتبوا spouse. في هاد البلاصة هادي غتكتبوا spouse. يعني husband هي spouse. origin هو الأصل أو الجذر. إلا لاحظتوا معايا هنايا his French root هو الأصل ولا الجذر. يعني هنايا غادي نديرو origin هو root. ندوزو الآخر thinks هي يعتقد. باراجراف 6. باراجراف 6 thinks هي believes. اللي بغى الاجوبه غادي تلقاهم في التطبيق اسفل الفيديو. غادي تلقاو بحال هكا الاسئله وتحت منهم غادي تلقى الاجوبه مكمولين كاملين الا كنتو بغيتوهم. thinks هي believes. ندوزو للسؤال الاخراني اللي قال لك what do the underline word in the text refer to. قال لك هادو اللي مسطرين اللي underline يعني اللي تحتهم خط في النص على ايش كيدلوا. ندوزو مثلا لهر. حنا قرينا هنايا خصك تقرا من هنا. Although Turia's mother accepted the marriage, she is worried about the success of relationship because of cultural differences. According to her كتدل على mother of Turia, mother's Turia. her كتدل على Turia's mothers. her Turia's mothers. غنشوفو دابا him و they. عندنا him نقلبو على him هنايا. I went to a friend's house on a weekend where I met Pedro. My father insisted on testing him. نجربوه. شكون غنجربو؟ My friend insisted on testing him for a month. غادي نجربو بيدرو. يعني him هو بيدرو. they نقلبو على they فين هي؟ هاهي they.
believe that all those spouses may have a good relationship with each other. Children يعني دراري صغار born to mixed marriage will still face problem. They are foreigners. هم أجانب. علاش كتعود they كتعود على children. كان هذا هو النص ديال هذا النهار. نتمنى انكم تكونوا فعلا استفدتوا شي حاجه، ونتمنى انكم داكشي كامل الملاحظات اللي قيدتو انكم تحفظوهم عن ظهر قلب، باش ان شاء الله ملي غادي تلقاهم في شي نص اخر غادي تكونوا عارفينهم. ونتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، وما تنساوش بارطاجيوه مع اصحابكم اللي عندهم الباك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.